يامات. ليه حاتم، خلي تو يزينا من ال trône، يزينا من ال trône. Maybe الفيديو الجاي نزيد نحكيو اكثر شوية على ال trône، خلي نزيد. تعبت من ال trône. تعبني ال trône، déjà اني لبست lunettes معناها، فهمتني، مش على عيني حاسين باهي. خلي نعملوا طلع على البوليكس، نرجعوا شوية سولانا. بوليكس هذايا تليجرام bot حكينا عليه المرة اللي فاتت. بوليكس. قلت من احسن les bots اللي عجبوك. حكينا المرة اللي فاتت على ال bot اللي هو بونكي bot. باهي، باش نحكي anecdote صارت هيك. علاش قلت خليني لازمني نقلب للوجه على حاجة اخرى خير برشا، خير مش برشا خير. البونكي bot هو bot باهي، ال frame تاعو طايح، خليك من التليجرام تشري وتبيع، تعمل pourcentage نتاع بيع وشري وتتصرف، معناها juste تمشي تلوج على token تلقاه، تاخذ تحطه في البنك وتشريه. ومن بعد كي تطلع تبيع ولا تهبط تبيع. تقعد تتبع، ما فماش automatisation في الحكايه، ما فماش automation، ما فماش workflow تخدم عليه. المشكلة هنا اللي انا شريت مرة token، حطيت فيه قريب ال 100 دولار، 0.75 سولانا. وعادي معناها token هوش طايح في ال market cap، لا في ال Pump Fun، مش risque كبير، طالع ماخو market cap في ال 200 وهيش. قلت خليني نطلع ناخو 30 40% ونبيع. يعمل لك يتيح شويه، تيح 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 تيح، زدت شريت، تيح تيح تيح، بعت باش نقص باش نقص من الطيحه معناها نتاع يعني الطيحه على وجهي، نقص الطيحه على وجهي هذيك. عملت هكايا، okay، عاود طلع، طمعت، قلت باش يطلع. death wheel هذيك اسم. طلع، ما مسش في الشاريه نتاعي باقي انا. اما كان انا بعت وقتها، الخسارة ما تكونش برشا، الخسارة تاع 30 40 دولار، 20 دولار، باقي خسارة عاديه. تفهم، يعمل لك هي ويتيح. المشكلة انه اي حاجة باش تشوف est-ce que ال token مازال healthy ولا مش healthy، ولا باش يطلع ولا باش يطيح، شوف ال holders، number تاع ال holders. Number تاع ال holders عادي 500 و 600 عبد يملكوا ال token هذاك. فما ناس يملكوه، في دقيقتين، اقل من دقيقتين، يوليو يملكوه 100 عبد. Token ملي كان سومو عنده market cap. كيفاش كلهم بيعوا معناها؟ كلهم بيعوا فرد وقت، في دقيقتين بيعوا الناس الكل. الناس الكل بيعوا فرد وقت، حاجة ماهيش normale، عمري ما ريتها، حاجة عمري ما ريتها. شباب ال meme coins. تخيل انت يكون ال market cap 220,000، يتيح ال market cap لل 4700 في même pas دقيقة ونص، دقيقتين. راهو انا نرى فيها طاح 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 طاح، تعرف، طاح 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 طاح، تيحي تيحي تيحي، طاحت الكل في لحظه، في لحظه. اوه، ريت حاجة كيما هكا بعاد. اما شو انا نرى هوني انت كتر الغلطه، كونك خاطر ريت كي تتريدي لازمك تخلي ال emotions على جنب، خاطر كان دخلت في ال emotion وليت تحكي على تمام. اما صحيح، اما اي هذاك علاش. باش نبيع هوني، سي بيع هوني. اي، هذاك علاش مثلا قعدت نلوج على حاجة اخرى ولقيت البوليكس. بوليكس حاجة باهيه فيه اللي هو ما يخدمش كان على سولانا، يخدم على ايثيريوم، يخدم على بينانس، يخدم على Chains. Chain، يخدم زاد على البيز في بالي. بلاست. يخدم على بلاست. نتاع ايثيريوم جديدة واربيتروم، ويخدم بيس، ويخدم سولانا، يخدم ايثيريوم، ويخدم بينانس. واليوم فما des pump and fun فيهم، مثلا البيز مش خايب زاد في ال coin، اما باقي مش ال volume الكبير والكل. حاجة الباهيه فيه اللي هو علاش انا يعجبني، على خاطر بصراحة خليك تنجم تتحكم، تعمل automation لل trading نتاعك. Donc تشري، تقول له اشري لي وقت يتيح، اشري لي توا ولا اشري لي وقت يتيح، كيما نقول لك تشتري في البينانس. يعني تقول له انا نحب نشري وقت اللي يوصل مثلا سومو، مثلا وقت يوصل ال market cap 20,000 مثلا، هو في ال 25,000، تحبوا انت تيح ل 20,000 باش تشري وقتها، ومن بعد تقول له بيع لي وقت اللي مثلا عملت انا خسارة 30 30%، بيع لي وقت اللي يفوت ل 100% ولا 150%. تتحكم فيه، تطلع فيه وتهبط. نعملوا live trading بعد شوي. بعد شوية. نجي نحكيو على les stratégies، نحكيو على stratégies. استراتيجي الاولى. الاستراتيجي الاولانيه، اول استراتيجي، اول استراتيجي هي ال ساعة. قبل ما نحكيو على استراتيجي، اجا نحكيو على ال cycle. اللي ما تحبش les cycles، حكينا البارح، او ما تحبش دي كلمة cycle، قولوا ال behavior نتاع ال token. صحيح، خاطر لازم تكون cycles الا ما نحكيو على market cap عظيمه، معناها ايثيريوم، سولانا. اذا نحكيو على مثلا ندخلوا لل DEX Screener، ندخلوا على ال DEX Screener، اذا نشوفوا على network سولانا platforms، نجيو نحطوا سولانا واجا نعملوا شوفوا مثلا بال market cap، مثلا نجي نشوف market cap كبير. اجا نعملوا طلع على les هذوما tokens اللي طلعوا، نجموا نعملوا behavior. كما قلت انت صحيح، يلزمك تشوف ال token اللي عنده يعني عنده مده من يطلع و même temps عنده شوية تريف market cap. تريف market cap. على ما فكرة اقتنع قد ما من تطيح ال market cap قد ما تطلع ال volatilité. bien sûr، اي. donc كنت تلوج على fois 10 و fois 20، بالطبيعة قد ما يكثر ال fois راهو باش يكثر ال risque. bien sûr، اي. قد ما يطيح ال market cap. باهي، اجا نعملوا طلع على باش نحكيو على مهم. ال cycles. ما تحبش ال cycles انت باز. behaviors. behaviors نتاع ال token. باهي، كما حكينا المرة اللي فاتت، اول épisode، قلنا اللي token يتلانسا، اول ما يتلانسا، اول ما تصير له launch، تصير له launch على ال pump and fun. باهي. في قديش ال pump and fun الكلهم يبداو يتنافسوا، توكنات تتنافس باش تلم liquidity في ال pool هذيك، تعمل 100%. قداش 100%؟ 60 ألف دولار ولا؟ oui. باهي، ال 60 ألف دولار هاو لهنا تلقاها لهنا هكا. هذا token عنده 3 4 ايام راهو. اما تو ال market cap نتاعو 7 ملايين ويش. وكان نجيو نحكيو لهنا نلقاو اللي فما هكايا هنايا، هوني فما اول cycle ولا اول معناها اول cycle، خلينا نسميهم cycle، هي الطلعة هذيا حتى لين توصل. bien sûr مش باش يطلع طول، تلقاها طلع هبط طلع هبط طلع هبط طلع هبط، ثم ناس باعت، ناس شريت، باعت، ناس شريت، et cetera. في الاخر بالكل باش يوصل ل 60000. نستناو شوية بعد باش تصير ال launch نتاعو في ال DEX. باهي، لهنا هما زوز هذا طرق. بدا من ال DEX ال courbe هذا. بدا معناها بدا في 60000. ليه بدا في الصفر، هو من الصفر صفر. بعد طلع ل 60000. انا هنا ما حدش 60000، هو طلع ل 60000. ومن وقتها طلع على الاخر، ومن بعد ومن هوني وقتها طاح مش طاح. normal، طاح. هذه القوة نتاع به. فما حاجتي انت بعد 60000 شنو باش يصير؟ بعد 60000 يا اما باش يطلع باش يحلق ومن بعد يطيح، والا باش يطيح تو يطلع 60000 بعد يطيح ما عادش يكون موجود. وقت يطلع ولا يطيح، وقتها كان طاح c'est bon. rug. مات، عمل rug. وهذوكم اكثريتهم تلقاهم تلقاهم يا top tokens holders تلقاهم يا برشا. برشا، يا اما tokens مصنوع في bot، يا اما فما برشا bots، يا اما فما برشا snipers، يا اما ال dev مش موجود. معناها ال dev ماهوش موجود برشا. معناها ال dev عنده برشا فلوس tokens وكذا. باهي، كي نوصلوا نحن توا c'est bon، وصلنا لهنا مثلا 96000، قول 90000، 80000. يا اما باش يطيح يا اما باش يطلع. كي باش يطلع، فين باش يطلع؟ لهنا ديما نحسبوها كيما سباق. مثلا 10 tokens طلعوا دخلوا، ما همش كلهم باش يطلعوا ل 100000. ثم مثلا منهم 8 باش يطيحوا، زوز باش يطلعوا لل 100000. من بعد الزوز هذوكم واحد باش يطيح بعد ال 200000 ولا بعد ال 100000، قولوا 150000، 200000. باش يطيح، وفما واحد باش يطلع لل 2 ملايين، مليون، 3 ملايين. donc في الاخر ثم 3 cycles فيهم الكل، والكلهم يا اما باش يطيح يراقي والا باش اما ينجم يراقي حتى كي يفوت المليون بعد ينجم. ينجم، اي ينجم، bien sûr ينجم. اما الاكثرية لهنا يغزر طلع بعد وصل لهنا ال cycle، تو خرج من ال cycle الاول، توا طاح مشى لل cycle الثاني. اما في ال cycle الثاني راق طاح، من بعد الله اعلم شنو صار، ما نعرفوش. ينجم دخل دخلوا whales برشا انعشوه، ينجم دخل influenceur انعشوه. ينجم عباد شافته فرد وقت شريوه. donc لهنا طلع، ياما عملوا marketing شري، donc طلعوا طلع. اما طلع طلع. في laps de temps صغيرة على الاخر، خاطر وين معناها 15 minutes، 15 دقيقه. ومن بعد طلع وعاود طاح، ومن بعد تدخلوا توا في العادي، معناها طلوع والهبوط هذاك عادي على الاخر. donc لازم ما باش نفهموا، بعد قعد يطلع ويهبط، يطلع ويهبط، يطلع ويهبط. توا شوف قداش طلع، طلع هيك شيء، عمل طلعه كامل، اما قاعد يطلع ويهبط زاد. هذا يمكن في 3 4 ايام ينجم يولي حاجة اخرى، ما ينجم يطلع يا اما باش يتيح لل deux، يقعد stable في اثنين. ارت. اثنين واحد. اسمه؟ هذا اسمه Vibes. اه، Vibes، OK. باش نحكيو توا على الاستراتيجية الاولانيه. الاستراتيجية الاولانية هي استراتيجية فيش برشا برشا معناها تخمام وتتبيع chart و cycles وفاس هذوكم الكل، اما فيها شوية شوية تتبيع باش نتبعوا شوي. ستولكي وعبيد. باش نتبعوا شوي. تعرفش معناها copy trading في راس؟ copy trading، yes. ال copy trading اول ما استعملته انا على ال CEX، هيك يخرج لي في KuCoin، وقتها l'époque كنت استعمل في KuCoin. سهلة ياسر، معناها هو déjà يعملوا في marketing لرواحهم، خاطر يحبوك تستعمل ال copy trading باش ينجموا يدخلوا frais ويربحوا عليك fees. سهلة ياسر، يجي خرج لك يقول لك ال user هذايا راه عمل 50,000 PNL ولا مش عارف فين. تنجم تنزل، يحط لك bouton تحت copy trade، معناها كي باش تنزل على copy trade راك باش تتبعه في اي trade هو باش يعملو، كان باش يشري باش تشري معاه، كان باش يبيع باش تبيع معاه، بالطبيعة على الفلوس اللي باش تحطهم انت. bien sûr. هي بهيمة شويه. هي انا عمال جربتها في ال meme coin، عملت copy trade. ثم bot يعمل لك copy trade، تحط له ال wallet ويتبع لك. اما المشكله في ال copy trade، علاش انا ما عجبتنيش برشا من الاول؟ على خاطر تحب ولا تكره، هو السيد اللي باش تتبعه انت عنده برشا فلوس، هو بيحط لك في صفقة هذيك يحط لك المشكلة. 700 800 دولار يشري ما بيهم. يقلقوش هو باش ولا يخسر. 2000 ولا 3000 ولا 4000، ما يقلقوش. خليه انه ما يقلقوش باش يخسر، هو ما يقلقوش يستنى. يعني يقول لك انا نحب نضرب فلوسي في 10 ونخرج، نحب نضرب فلوسي في اثنين ونخرج. عملنا 40 30%، خاطر ثم tokens تبدا ترى في روحك رابح 80 70 90%، وبعد يعمل لك إيه، طق يطيح. يراقي. انت كان ما تبيعش فك 80% ولا فك 90%، شنو باش يصير؟ باش تخسر. هذاك اللي يصير في ال copy trading، خاطر هو انت تستناه، هو يستنى باش يعمل fois deux. كان خسر ما يقلقوش، يخرج وقت اللي يخسر. ما ينجم يخسر كعبه سولانا ولا كعبتين سولانا ويخرج. ما يقلقوش. انت تخسر فلوسك الكل وقت. هذيك المشكله. هذيك المشكله. كيفاش تعمل انت باش تتفادى الحكاية هذه؟ خسرت فلوس ساعة ولا ليه؟ ال copy trading bien sûr خسرت. هو ما تتعلم راهو كيف ما تخسر، راهو الا ما تجرب وتخسر. باهي. اذا به الا ما تحط bot يعمل لك tracking نتاع wallet. باهي. ما يتبعلكش في الواحد، انت تتبع شوف. يعني هو يعطيك ال tool باش تتبع. باش تتبع، يقول لك راهو ال token ال wallet هذيا راهي شريت من ال token الفلاني، وراهي ال wallet هذيا باعت ال token الفلاني وربحت ولا خسرت. باهي. وانت لهنا انت وضميرك كما نقولوا. par contre، par exemple ال Vibes هذايا، Vibes هذايا سيد اللي نتبع فيه عمل دخل في نهار، دخل من معناها اول ما في ال 120 الف market cap. دخل وخرج من غدوه ولا من بعد نهارين، خرج بربح حكاية 30 ولا 40 سولان، 46 سولان، ذكرت 46 سولان، ربح اكثر 46 سولان، بيع ب 46 وبعد ربح 46 وربح من بعد 20، معناها 46 و20 معناها 66 سولان. وواحد اخر فيهم زاد ربح 600 كعبه سولان. يا ولاد برشا فلوس هذوما. المشكلة اللي انا من مستحيل كان انا باش ندخل من كعبه سولانا، مستحيل نستناه لين، خاطر انت كي تتبع ال chart تلقى طلوع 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 وهبوط. هنا في كل هبوط مستحيل قلبي باش يوجعني، باش نبيع. ما ذاك علاش يقول لك خلي شوية pourcentage. اما ساعات ما نتبعهاش الحكايه، بيع وكهو بعد نرجع، خاطر ال pourcentage نتاع التوكنات اللي يطلعوا يقعدوا طالعين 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 شو اقل برشا من التوكنات اللي راقيو. مش التوكنات الكل باش يطلعوا، كانت التوكنات الكل باش يطلعوا كنا باش نوليو غنيين. لو نشري ونخلي، نحط على 10 توكنات ونخلي انت على وننسى. فكره، انا par exemple كي نتريدي، نحكي لك شنو هما التوكنات اللي نتريديهم انا. من ال top 100 وانت طالع. الحقيقة ما نتريديش حاجة معناها market cap تاعها طايحة. الحقيقة كي نتريدي، كي نحط استراتيجي، ما نحطش استراتيجي على نهار معناها، ولا ما نسكالبيش ولا لا، نحط استراتيجي على من جمعه لشهر الاكثر حتى ساعات، فهمتني؟ كي نقول راني ماني باش نبيع كان في l'intervalle هذه، راهو اقسم بالله ما تحكيش، تطلع تهبط راني باش نبيع الغادي، تيحشي باش نبيع كان الغادي. بالطبيعة باش نعمل stop loss نتاعي، انا باش نقول له كان فات ال 20% c'est bon اخرج من ال trade، mais tant que ما طاحتش تحت ال 20%. اي هذه نجحه بقى، هي الاستراتيجية هذه نجحه ما بقى. تمشيش في ال meme coins هذه. تمشي. كيفاش تمشي؟ تمشي. هذوما يلزمها فلوس، يلزمها برشا فلوس. volatile اكثر خاطر ال meme coins. اما ريتهم انا خاطر انا راني في ال copy trade، راني نتبع فيهم الكل، معناها نتبع في trois ولا quatre wallets اللي هما top trader، اللي يعملوا في تدخل ال wallet تفجع قداش عندهم فلوس، كلهم يدوروا في 50 60 الف دولار، معناها يشري لك باقل شريه يشريك ب 600 دولار، هذا كان مش 4000 و 5000 دولار. اما شنو هي فما استراتيجي مثلا حسب ما نرى في الاستراتيجي، مثلا يقول لك اللي نتاع ال pump and fun ال max نتاعهم 400 دولار يدخلوا بهم، الكبار ينجموا يدخلوا حتى ب 4000 5000 دولار. اما شنو يعمل؟ يحط ال stop loss نتاعو ومن بعد ما يبيع كان ما يعمل fois 5 ولا fois 4 ولا fois 6، معناها فماش ما يبيعش اقل، يبيع بالخساره وما يبيعش بالربح. ما يبيعش، معناها ما يبيعش كي يعمل 80%. طلعش علاش؟ خاطر هو تلقاه الفلوس هذوك مش مستغني عليهم بطبيعة الحال. تلقاه déjà ربحهم في عمل، تلقاه حط 100 دولار ولا 1000 دولار في token، عمل له fois 1000 ولا fois 150، ربح برشا فلوس، donc ولا كلي مستغني على الفلوس، يقول لك ما يسالش نخسر الكل او نحط par exemple 1000 دولار تعطيني chance باش نعمل fois 10 او ما كان مش يتخمم فيها انت زاده. ما انا ما نتبعهاش الحكاية هذه جمله، راني قلبي على اليمين ما نتبعهاش الحكاية هذه. راهو بالرسمي راهو برشا يتبعوا الاستراتيجية نتاع les startups في امريكا. يقول لك انا عندي 10 10 millions de dollars مثلا، ولا عندي 1 million de dollars، اعمل ال 1 million dollars هذوما نحط 100 مليون 100,000 دولار على كل startup في عامين 3 سنين. ونشوف انا. واحد فيهم يرجع لي كل شيء، واحد فيهم يطلع يرجع لي. هما هذيك الاستراتيجية نتاعهم، يقول لك انا نحط هوني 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 هوني، فما token باش يطلع باش يطرشق، فما توكنات انا عامل stop loss نخسر في 20 30% نبيع، اما فما واحد فيهم باش يطلع باش يعمل لك ال fois 5 fois 6. هذاك باش يرجع لي. يرجع لي القديم وربحي، بعد هذوك من الربح نتاعي نبعثهم لل wallet نتاعي وكهو. انا الحقيقة ذي اكثر استراتيجية نراها logique معناها، فهمتني؟ هذا اكثر استراتيجية تظهر لي. انا نحب ال scalping خاطر نحس اللي scalping نجم تخليني نبيع ونشري ونربح اكثر وقت. انا هاني قلت لك المشكلة كي جربت سكالبيت على meme coins، هاني قلت لك ما تضيع فيسع، ما تضيع فيسع، ما تضيع فيسع. من الاول تبدا فاهم وقتاش à peu près باش تطلع وقتاش à peu près باش تهبط، من بعد تضيع les repères نتاعك. بال bull X. يدخل whale ولا واحد ولا تصير FUD، ضيع les repères. اما بال bull X مثلا، بال bull X حاجة باينه، قلت لك تحط les repères نتاعك، نوريك تو بعد في استراتيجيتين نشوفوا ال bull X كيفاش تخدم بها. اذا نكملوا نونشينيو مع الاستراتيجية اللي باش نخدموا عليها. توا bull X هو نتاع ال copy trade. ال copy، لا، ال bull X هو اللي باش تبيعوا شيء. توا اللي باش نعملوا توا نحطوا لكم ال link الكل في ال description، وردوا بالكم اللي fake link راهم فيهم سرقه. ما نحط لكم les links، استعملوا les links هذوك. ردوا بالكم شباب، برسمي فما برشا سرقه راهو على ال crypto، و please trade safely على خاطر راهو اللي نعملوا فيه راهو expérimental، معناها حقا قاعدين نجربوا. Donc trade safely، ما تحطوش فلوس، معناها ما تحطش فلوس برشا فلوس، خاصة هاي. فلوس ماكلتك تحطش فلوس. حط فلوس بالرسمي يقول ما نعرفش باش نمشي نعمل قهوة ولا باش نمشي نخرج، ما يصيرش، خلينا نجرب الحق معناها. هذايا صاحبنا هذايا ويب، هذايا يبيع حوايج حتى في Ray Purple، فسر لي مانيش نفهم. هذايا ال Ray Purple، هذايا هو ال wallet هكا، wallet tracker ريتو. اه، هذه تراكي لك les wallets. هو تراكي لك les wallets. نجي لهنا. هذا المنيو. هذا المنيو نتاعو، configuration، تنجم add address، يقول لك ادي لي adresse. باهي. يقول ال adresse انت لازم باش تلقاه. يقول قايل شنو باش تجيب؟ صحيح، منين باش تجيب ال adresse؟ باهي، اذا نخدموا نكسبيريمونتيو على ال vibes هذا. باهي. باهي، نجيو احسن طريقه نعملوها هي شنو؟ نجيو لهنا top traders توا. فهمتك. توا اجا نلقاو ريتا الطلعة هذه، الطلعة هذه. لازمنا نلقاو شكون شري من هنا وبيع هون والا بيع في الوسط. باهي، نفسر لكم معناها top traders. Top traders هذوما هما العباد اللي باعوا وشريوا وربحوا فلوس. Donc هذا بيع شري ب 2000 دولار، ربح 88,000 دولار. باهي، هنا فما حاجة يلزمكم fois 30 هذا يعمل. هاي فما حاجة يلزمكم تاخذوا حذركم منها bien sûr. اول حاجة تبعدوا على هذو اللي ما عند اللي ما يشريش. هذا يا اما dev، يا اما dev باع، يا اما dev بعث توكنات لل wallet وباع منها، donc هو ما ينجمش يديتيكتي. هذا signe خايب هذا ولا؟ لا لا، هو التوكنات كلش تلقى فيهم الحكاية هذه، باش تلقى يا اما فما airdrops، فما فازات، كل token فيه حاجة كيما هكاك، يا اما بعثهم. ونجيو نلوجوا انه ال token اللي عمل الحاجة هذه. هنا نعملوا نجيو لهنا. هذا par exemple عام 66 K. اما ما نعرفش بالضبط شنو هو بالضبط. نجمو juste هنا نعملوا هكا، خرجوا transactions نتاعو. هنا فما مشكلة هوني اللي هو بيع لهنا اوت buy، شري فين؟ شوف فين شري، شري هون، شوف فين بيع. هذا به، هذا مثلا به، اما نجم يكون هذا زاد dev ولا نجم يكون روبو، معناها bot. لازم ما عاودش يشري خاطر من بعد هو توا. اي، شري وبيع، بيع لهنا ها. اما عاودش يشري، خرجت. بيع، اما خرج برشا خرجات، ما هذه الحاجة ال weird شويه، فهمت؟ هذه نتاع bot. نجم يكون bot شري هوني وعاود شري هوني وقعد يبيع ويشري، يبيع يبيع لهنا، اما شوف قاعد يعمل فلوس. اي، هو حتى كان bot، مش تبع bot مش غير. يجب باش نتفقدوا الحكايه، نجيو نعملوا هكا، نمشيو لل scan. Scan. ال scan ثبتوا قداش عنده السيد، عنده 48 دولار. 17 K. 17 K. ما دايما ما نتبعوهوش خاطر ماهوش قاعد ماهوش قاعد ما عندوش فلوس باش يبيعوا ويشري بهم. هذه الاكثرية bot ولا حاجه، ما عندوش فلوس باش يبيعوا ويشري بهم، donc زايد هذا باش نتبعوه. باهي. باهي، لازم نلقاو token واحد اخر. شوف top traders، نشوفوا واحد اخر، نشوفوا مثلا هذايا او عامل fois 30. نكليكيو لهنا. Whale هكا حطينا عليه واحد نتاع. Whale شريف برشا. نجم نعملو هكا، نلقاو اللي هو بيع شري، معناها من الاول بداها. Bot شويه. يا ما bot يا ما حاجة مش تحفظنا برشا. باهي، تراو هذايا باهي. علاش باهي؟ خاطر ثم ثلاثة حاجات. الحاجة الاولانيه، ظاهر اللي هو ماهوش تابع ال dev. معناها ماهوش شري من الاول، ما بيعش، trader شري من الاول. حاجة ثانية اللي هو ماهوش bot. Bon، ما فماش حاجة تنجم تجزم، ما ينجم يكون عبد يستعمل في بوتات. نجم يعني، اما اكثرية ماهوش bot. العبد ال bot اللي يعمل في برشا transaction. تعرف علاش؟ خاطر كي ندخلوا لل scan نتاعو هذايا نلقاو اللي هو اخر transaction عملها هاي 21 ولا 23 ساعة اللي actif، plus ou moins actif، ينجم يعطيك signal مرة في النهار ولا مرتين في النهار تاع توكنات اللي يكونوا باهيين. Okay، شنو Flip GG هذا؟ Apparemment تاع قمار. اي، هذوك يبعثوا لهم وحدهم. معناها عبد. تاكدنا اللي هو عبد. عبد. هذوما، والحاجة الثانية اللي هو عبد bien sûr، الحاجة الثانية هي عبد، والحاجة الثالثة اللي هو شري من بلاصة طايحة برشا وبيع في بلاصة طالعه برشا. كيما هذا. كيما هذا. وهذوما علاش انت تلوج عليهم؟ على خاطر ينجموا يكونوا influenceurs، ينجم يكون هو موجود في تليجرام نتاع signal نتاع influencer، ينجم يكون هو شاري حاجة معينة تعطيه ال news هذيك باش يمشي يشري. Donc هذاك هما العباد اللي نلوجوا عليهم باش كيما ترى لهنا شري من برشا هوني وبيع لهنا مرة كي طلع. Bon، بيع هوني برشا، اما فما مرة هوني كي طلع خلى فلوس بيعهم لهنا. باهي. يعني لهنا هاوكا خرج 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 خرج، خلى من فلوسه وبيع هوني. شوف قداش عمل fois، ما قداش. باهي. Donc لهنا يلزمنا minimum نلوجوا من برشا tokens، لازم ندخلوا برشا. Recherche، معناها نلوجوا على ثلاثة criteria هذوما. ثلاثة criteria هذوما، تشوف انهي البلاصه، معناها تلوج على token طلع برشا كيما هذايا مثلا عام 7 ملايين ولا 4 ملايين، تشوف token ال market cap تاعو طالعه وتلوج تسكر ال chart، تحطها حتى 4 سوايع، 15 دقيقه، المهم يظهر لك ال chart كاملة وتمشي تشوف ال top traders. وتلوج على ال trader اللي شرى من الاول من الطايح وباع من الفوق. وتكتيب ال PnL. وتكتيب ال PnL قداش ربح. هاكا تعرف. المهم تبعد على ال dev، تبعد على العباد اللي معناها اللي ظاهرين bot، و même temps تحاول تلقى واحد اللي actif شويه، معناها كل ساعة كل ساعتين يعمل trade، اللي هو عبد هذاك تحب حاجتك بيه باش انت تنجم تاناليزي الوحدة نتاعو، تاناليزي الدخول والخروج نتاعو. بعد الحاجة توا الحاجة c'est bon، صنعنا لقينا ال adresses، تمشي شو اسمه التليجرام نتاعنا. بوليكس. مش البوليكس، تمشي لدي اللي هو الراي بيربل. هو فما اسمه ري هو التليجرام، فما many channels، هما عاملين many channels باش انت مثلا حتى كان لقيته هذا ما يجاوبش ولا ما يجاوبش برشا ولا حاجه، تتعدى ال couleur واحد اخر. اللي هو تلقاه نفسه، تلقى كل شيء موجود. معناها plusieurs couleurs عاملين. OK. اه كان تمشي تشوف يجيوك ces signals، لازمك تاجوتيهم، تاجوتي معناها تاجوتي ال wallet نتاعك، تحط juste ال wallet وتحط espace اسم. اسم ال wallet. اسم تسميها. تنجم تبدا به بلاش هذا، اما انا bon ماخذ بال accès 18 دولار في الشهر، ولا 18 دولار في الشهر هذوما علاش؟ باش نجم تحط 50 wallet traders تنجم تحطهم، و même temps ما يوقفلكش، خاطر كي تبدا بلاش ما يعطيلكش برشا، معناها ما يبدا واحد مثلا الي معناها actif شوية يقول لك راك ما تنجمش. فهمتك. فهمت، اما تنجم تبدا به بلاش، معناها اذا عندك مثلا تتبع شوية حاجات تبدا به بلاش. ونشوف انا مثلا لهنا مثلا par exemple هذا مثلا هو هذا خسر مثلا، عمل خساره، اما شنو عرفت شنو الفازه؟ انه يلزم، علاش قلت لك ال copy trading، اما مش ببهامه برشا، خاطر لازمك تاناليزي البيوع والشراء نتاعو وتشوفوا فيش هو فيش يربح، خاطر يا اما مثلا الصفقات نتاعو، مثلا ثم واحد انا wallet 3 هذا اللي انا مسميها، ثم هذا wallet 4، هذا wallet 4 هذا نحسها اللي هي مثلا سيد يشري بالكبير ويقعد يستنى برشا ويبيع في البعيد ويبيع بربح. ال wallet 3 نحسه اللي يبيع ويشري معناها يسكالبي pump and fun ويقعد يستناهم شويه، ياخذ 30 40% ويخرج. ومرة في النهار ومرة يحب يعمل حاجة كنت طالعه برشا. حاول تاناليزي البيع والشراء نتاعو وتشوف ايش عمل. هذوما انت لقيتهم معناها les wallets. اي، donc حاولت، و même temps زاد تنجم تاناليزي زاد حاجة مهمة برشا، تاناليزي ال scan نتاعهم، تاناليزي حاجة مهمة ياسر اللي هي ال transfers، وتاناليزي سنة DeFi activities ولا سنة DeFi activities. هذوما متاكد ستيكي ولا حاجه. هاي تاناليزي هذيا مثلا قديش دخول وخروج نتاع فلوس، change amount، لا balance changes، سامحني، تاناليزي ال balance changes، تشوف قديش قاعد يعمل في ربح، هكا plus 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 plus، يعني قاعد مثلا moins كذا ربح، دخل moins plus 0.97. اي، ماهوش بعيد برشا على ال trader العادي، معناها ماهوش نحكوا على اسوام خيالية نتاع فلوس. بالضبط، هي plus 7 plus 4 plus 2، فهمت؟ donc هكا تشوف لهني قداش هذايا مثلا خسر 4 moins 4، خسر هوني. donc trader عادي، هذيك علاش ما يلزمكش تتبعه ببهامه، يلزمك تتبعه بتحاول تاخذ منه الحاجات الباهيه نتاعو وكهو. هذه استراتيجيه. معناها هو يتريدي في بلاصتك وانت تتبعه. تبعه، اما شنيا؟ تبعوا مع انت زاد كيما قلت لك تبعوا بال besoin نتاعك، مش تبعوا هكا، خاطر كيما قلت لك هو كيما حكينا قبيلة هو السيد راهو عنده برشا فلوس، كيما هذايا راهو عنده شويه، معناها عنده 352 دولار، bon ماهوش كبير برشا، اما فما رينا قبيلة واحد عنده. Non، هذا تسميش عنده برشا، هذه عنده برشا. ايه، اذا هذه باش تبع هذايا تنجمش تتبعه، خاطر هو كي يحط لك صفقة ب 10 سولان حتى كان يخسرها ما يقلقوش. Voilà. فهمت؟ اه oui. فهمت، donc انت زاد حسب ال besoin نتاعك تدخل تحط ال stop loss نتاعك وتتفقد وتعمل وتشوف. معناها تحاول تمشي العبد بخطوتك. يشبه لك شويه. ولا ليه تمشي حتى العبد كبير او تمشي بخطوتك. صحيح. معناها هو ما تقعدش تستنيه هو حتى يبيع، خاطر هي الغلطة مع ال copy trading انه انت تقعد تستنى حتى لين هو يبيع باش تبيع معاه. فهمت؟ صح هذاك. مع انه هو مثلا ينجم انت تكون ربحتك ال 100% ولا هو يستنى في 500 ولا 600% ويقول لك انا ما نبيع على ما نوصل 600%. OK، وتوا بالري هذايا توا هو كي يبيع تجيك notification اللي هو بيع. يجيك notification اللي هو بيع ويقول لك قداش ربح ولا خسر، يعطيك ال PNL نتاعو. وتنجم تautomatiser، معناها تولي كي يبيع تبيع انت، كي تشري تشري. تمشي تستعمل bot واحد اخر نتاع copy trading واحد اخر، ما انا ما ننصحش به خاطر كيما قلت لك احسن حاجة تتراكي انت، تفقد انت وتشوف انت وتمشي بخطوتك. مثلا أنا يجيني مثلا signal par exemple، باش نعمل نجي مثلا signal هنيه، نجي مثلا لهنا، هو ذا مثلا نشريه هوني، نجي ناخذ هذا ونمشي لل BullX مثلا. هذيك l'adresse تاع ال token. L'adresse تاع ال token، نمشي لل BullX نلوج عليها، نمشي هكا ونشوفها لهنا اللي هو ال DPR عملنا عليها بلا شفناها، ونشوفوا مثلا هو قداش عنده لقيتها 5.1 اللي هي ال token هذايا كان راهو كان طالع برشا، معناه كان طالع بالكدا. او راق هذايا. راقع ريت معناها لهنا. علاش شريت توا؟ هو يشري كما قلت لك، هو يشري على امل انه يعمل لك ال fois مش عارف قداش، يحط ال 400 دولار وما يهموش هو. انا كي نشوف ال chart هذايا نقول ال token مات. مات ال token، c'est bon، هو كي يوصل 100 ريت ال token كي يطيح بالنسبة للاربعه. للبيتكوين معناها كان جاب projet واحد اخر نقول تعرف لك ال token، ريت ال token كان مثلا وقتاش ينجم يحيوه نهائي يطلع مثلا ل 150، كان وطاح مثلا 27000، 26000، 30000، طاح وقتها ينجم يطلع. كان طاح تحت ال 25000، 23000، 22000، c'est bon باش يلقاه في ال 5000. معناها ملخص حاب خلي انا تو باش نستعمل استراتيجية الاولى هذه، نمشي DEX Screener نلوج، نختار token معين ولا اللي هو توكنات. التوكنات market cap نتاعهم طالعه، يعني عملوا طلوع هذوك اللي عملوا طلعوا. طلوع. صحيح، ونمشي نشوف ال top traders، حاول نلقى trader ماهوش bot، معناها ظهر ال behavior بتاعه ماهوش bot، مش كلي يبيع ويشري ولا يسكالبي برشا، ربح معناها شري في الهبوط وبيع في الطلوع ويكون حسب خطوتك. وانت فهمتني؟ انت تبعه حسب خطوتك. مثلا انا عاوز نقول لك علي انا كيف مثلا انا كيفاش نتعامل مع عمريت هذا. مثلا هذا هو باش يجيني يقول لي راك انت، راهو انا شريت من هنا وراني باش نستنى في طلوع. مثلا هو لهنا قداش وصل له؟ وصل 400000 هنايا، هو ال base راهو يستنى باش تطلع ل 600 و700 و800000. انا مثلا كان هو باش يشري مثلا في ال 200، هو شنو عمل؟ هو شري في ال 200000. الفكرة راهو مازال ما راقاش هذا 30 secondes هذا. يعادش بيه 30 secondes باقي، طاح للخمس. ولا برشا. برشا. شاتيوه او كان راهو في ال 200 في ال 400، وصل ل 400000 وطاح. شو juste ريتو هذايا مثلا انا token اللي شو اسمه الشخص هذايا اللي عمل ال copy trade وانا باش نتبعه، هو base هو بعث notification الكل شريه في ال 200 ويش قبيلة نشوف فيه شريه في ال 220000، انا نتبعه نشري معاه في 220000 ونحط stop loss نتاعي تحت 30، 30%، 30%، 40%. باهي، ومن بعد شنو نعمل؟ من بعد نستناه كي نعمل معاه 80، 90% ونبيع. فهمت؟ انا هكا ربحت من ال copy trade هذاك. هو يستنى يخرج رابح خاسر اموره، هو حر، فهمت؟ ما عملتش copy trade، عملت customized copy، كستمايزيت واحد. هكا عم نعمل انا 100%، 80، نقعد نتبع 80%، 90%، خاطر نعرف volatile على الاخر. ينجم هو طلع ل 400، ينجم كي يطلع ل 800، ينجم يطلع ل 1000، كيما ينجم ما يطلعش معناه، فهمت؟ Donc هذيك هي، هذيك علاش معناها كاستمايزيوها شوية كيما قلت لك، نتبعوها على حسب الخطوة نتاعنا. Oui. جو على جو باش توا عندك سؤال بيك جو. حديث نسجل. تسجل توا، ريت كي تبدا حمراء معناها راهو يسجل. 1، 2، 3. باهي. الاستراتيجية الثانية. Yes. مش هذه بتكون في فيديو اخرى ولا فيديو. باهي، دار لي حاتم يزي ما نزيدوش نطولوها برشا الفيديو طويل. طويل. طويل، خلي l'épisode الجاي نحكيو على استراتيجي 2. استراتيجيات اخرين، نجمو نعملوا حتى live trading. OK. يظهر لي clôturer ونسكروا. اي، نسكروا خير. كان عجبتكم الفيديو subscribe. قلت subscribe شباب. شباب. و voilà، يعطيكم الصحة، بارتاجيو الفيديو للعباد ال intéressés اللي تحب تعرف. بالله خلينا نقولها بالله. بالله. Subscribe، partage. وانقر على كل الجرس هذاك باش يجيك الجديد نتاعنا الكل. خذوا وبالله commentيو واحكيو معنا، معناها قولوا لنا. interactيو، oui. interactيو، قولوا لنا شنو هو الحاجات اللي عجبتكم واللي ما عجبتكمش. et تحسوها surtout suggestions كان عندهم حاجات حبوا يحكيوا فيهم. bien sûr. est-ce que والاستراتيجيه اللي كان حسيتوها نتاع بهيمة ولا حاجه، زاد حطوا لنا commentaire. صحيح، معناها نتعلموا من بعضنا، معناها après tout نحن عندنا expérience باهيه mais quand même نغلطوا. donc شباب، please، يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة. يعطيكم ميرسي الصحة. beaucoup. Merci beaucoup. و see you in the other episodes، bye bye.